بالتنسيق مع جهات الدولة. دي بتبقى قرارات متسرعة. هناك فرق بين الأمنيات وهناك فرق بين ان تتحط النقط فوق الحروف والمنظومة كلها تشتغل. يعني مش عايزين احنا كل حضرتك شايف ان قرار اتحاد الكوره اللي هو اعلن الدوري هيرجع 23 نوفمبر القادم 23/11؟ لا، هي دي امنيه بالتاكيد. كان قرار مع الدوله او واضح من كلام معالي الوزير. لا طبعا هو تحديد ميعاد من وجهة نظرهم هو الانسب على اعتبار ان ده التوقيت. كابتن طاهر، بس زي ما حضرتك بتقول يا كابتن كان لازم يبقى في تنسيق. طبعا لا، مفيش قرار دولة، يعني مفيش قرار دولة رسمي بيقول ان النشاط الرياضي او كرة القدم على وجه التحديد هترجع في اليوم الفلاني. مفيش مشكلة يعني دي مش هتسبب ازمة على اعتبار ان ده مطلب جماهير. يعني مصر كلها باختلاف انتماءاتها عاوزة تشوف الرياضة، عاوزة تفرح، عاوزة عايزين نمارس حياتنا. كابتن طاهر يعني الحياة الطبيعية للشعب المصري. طبعا عايزين حياة طبيعية. الحياة الطبيعية طبعا زي ما بقول لك الدنيا بتتغير كل ساعة. هذا المطلب مشروع، وهذه التمنيات ايضا من خلال او من وجهة نظرهم هذا هو المناسب. انما لو انت بتكلمنا على شكل رسمي ممكن يبقى اقل على فكرة. يعني ممكن يرجع بدري شوية وممكن سنة. انما مفيش قرار رسمي، انما في قرار يعني في توقع من جانب عن الكرة. هيبقى في مكاشفة منك يا معالي الوزير ان يعني الوضع ايه، توضح للرأي العام احنا رايحين فين، هنتأخر شوية، هنبدر شوية. ده شيء برضه في منتهى الأهمية ان يبقى في مصارحة وللرأي العام يبقى عارف، ما نبقاش قاعدين بنضرب أخماس في أسداس يعني. لا بس كابتن مجدي انا عايز أأكد لك ان الجميع واخد بالك من بس انت لازم تبذل مجهود كتير شويه من يعني كبار مسؤولي الدوله على عوده النشاط الرياضي. ودي مهمتي بالتاكيد طبعا كواحد من واجباتي كوزير. مظبوط. ان النشاط يعود، واحنا عندنا اولويات برضه. صح. يعني عندك الاهلي والزمالك في افريقيا، عندك منتخب مصر بيخوض مباراه اليوم. على فكره كل دي مكاسب ايضا المنظومه الرياضيه ان الامور وبتساعدك وبالتالي بتساعد. انا بس يعني متحفظ بعض الشيء كابتن مجدي على اللي هو اليقين بميعاد محدد. تمام. يعني فاهم انت، ممكن جدا يكون قبل كده. يعني ممكن تبدا كابتن مثلا كابتن قبل هذا الميعاد. كابتن بقول لحضرتك يا كابتن، اتفضل. احنا طبعا عندنا استعداد او المنتخب محتاج لمباريات وديه بشكل قوي، بشكل طبعا يا كابتن طبعا محتاجين التركيز فيه. المباراة انت عارف مباراة الذهاب هتبقى في مصر ومحتاجين الجماهير، وانت طبعا اعلم من اي حد اهمية الجماهير في المباراة الفاصلة والمباراة الحاسمة دي. مظبوط. فاحنا محتاجين حتى الاعداد ليهم، لازم يكون يتواجد ملعب بشكل يتمرنوا عليه ويلعبوا عليه، ويبقى الملعب ده مهيأ ومجهز لمباراة الذهاب في ان شاء الله في المباراة الفاصلة لكأس العالم. كابتن فاروق طبعا كلامك جميل، والاستعداد يسبق المباراة المصرية هو أهم من المباراة نفسها. بالظبط. يعني عايزين نقول إن احنا أمام تحديات، محتاجين إدارة اتحاد كرة القدم إن هي توفر أي مباريات وأي دعم هيعوزه منتخبنا الوطني. ده أمر حتمي علينا ودي مسؤوليتنا. دي مسألة احنا مش بنساند كده، يعني بنديهم أكتر من حقهم. هذا واجب الدولة تجاه منتخب الجميع يحلم بكأس العالم. فبالتالي هنكون حريصين على المباريات الودية ان هي تقام بجمهور ان شاء الله، وخاصة ان لغة الجماهير كمان ابتدت تتغير في الفترة الأخيرة. بالظبط.